حياكم الله. بتكلم عن النزيف المعوي العلوي. هو عبارة عن نزيف في الجزء الأعلى من الجهاز الهضمي، سواء من الاثنى عشر، المعدة أو المريء. يعتبر من حالات الطوارئ اللي تستوجب على المريض أنه يزور الطوارئ مباشرة بعد أعراض النزيف المعوي العلوي. المريض عادة يشكي من ترجيع دم أو تكرمون تغير في لون البراز إلى الأسود شديد الرائحة وبشكل إسهال. في حال صارت ويا المريض هذه الأعراض لابد أن يزور الطوارئ لعدة أسباب. السبب الأول والمهم هو التأكد من العلامات الحيوية: الضغط، النبض، الأكسجين، التنفس، كذلك قياس مستوى الدم، وإعطاء المريض بعض الأدوية لتقلل الأحماض، وإعطاء بعض الأدوية على حسب السبب المؤدي لها. من الأسباب الرئيسية للنزيف المعوي العلوي هو تناول أدوية مضادة الالتهاب بشكل غير صحيح أو بجرعات أعلى من الشكل الطبيعي. كذلك جرثومة المعدة من الأسباب الرئيسية، وبعض الأسباب الأخرى مثل دوالي المريء في حالات تليف الكبد، سواء كان التهابات في المعدة، في المريء، في الاثنى عشر، والكثير والعديد من الأسباب. بعد ما يروح المريض للطوارئ والتأكد من حالات النبض والأكسجين وباقي العلامات والصيامة لفترة معينة، يكون وقتها دور المنظار. في هذه الحالة عادة المنظار يكون تشخيصي وعلاجي. نحدد السبب، نعرف مكان السبب، وبناء عليه نحاول نوقف النزيف. بفضل الله المنظار نقدر نوقف أغلب أنواع النزيف، سواء كانت بالكي، سواء كانت في الربط، سواء كانت في الكليبس، وعندنا أنواع كثيرة ومتفرقة. بعد معرفة السبب وعلاجه، في بعض المرضى يطلعون للبيت مباشرة من المنظار، وبعض المرضى يحتاجون يومين أو 3 أيام مراقبة في المستشفى. الشيء الرئيسي في مرضى النزيف المعوي العلوي أن إذا عرفنا السبب لابد من بعد التحكم نعالجه، سواء كانت أدوية مضادة للالتهاب لابد أن ينتبه لها ويأخذها بالشكل المطلوب والصحيح بعد نصيحة الدكتور، أو كانت جرثومة المعدة لابد من علاجها بعد ذلك. وعادة المرضى يحتاجون يستمرون في أدوية مثبطة الأحماض فترة طويلة من الزمن. وألف سلام عليكم، ما تشوفون شر.